السلام عليكم البنات، واش راكم؟ واش حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير، ان شاء الله تكونوا كامل بصحة جيدة. اليوم جيتكم فيديو جديدة وان شاء الله تنال اعجابكم. الفيديو تاع اليوم مشتريات لشهر رمضان ان شاء الله. كرتونة رمضان كاين اللي مخبيتهم من قبل، وكاين اللي زدت شريتهم، وكاين اللي بالك نزيد نستهلكهم في هذه الايامات ان شاء الله، على خاطر راني كنت مخبيه في رمضان، يعني مخبيتهم على جال رمضان ومن بعد جبدتهم، ودركا ان شاء الله راني معوله نخبيهم لرمضان باش هكذا ما نزيدش نشري، يعني نشري غير الخضرة، وكاين يعني بعض الحاجات مازال ما شريتهمش. هنايا اول حاجة واش شريت هنايا، راح نخبي السكر. هذه اول حاجة نستهلكو بزاف انا السكر. كاين اللي يقول لك انا ما نستهلكش السكر بزاف، من يعني نستغل الفرصة في رمضان، ندير ريجيم. انا ما نكذبش عليكم، انا سهره تاع رمضان نعقبها غير حلويات، نحب نحلي، نحب ندير التحليات بكل صراحة، نحب نديرهم بزاف. وثاني طاجين حلو، كاين اللي يقول لك انا ندخلو في الفريجيدير، ندخل ونخرج، ندخل ونخرج، ولكن انا بكل صراحة نحبه اللي نديرها في النهار هذاك تتكل. البنات سمحوني برك، وليدي هو يدير شوية في الحس على بها هذا الصوت. المهم هنايا قلت لكم هذه اول حاجة نستهلكها بزاف هي السكر، هذه اول حاجة. وشريت هذه ال crème chantilly، هذه اللي شافتها تمد لي رايي، ماشي تمد لي رايي، تمد لي رايها في هذا الشانتي. اول مرة نشريها بكل صراحة، مازال ما حليتهاش، مازال ما حليتهاش. اللي شافت la marque هذه طمنوني او طمنوني، هذه شريتها ب190,000، اي دير ب190,000 شريتها، بصح اي فيها 2 كيلو كيما نعت لكم هنا، بصح مازال ما اول مرة يعني نجربها، وان شاء الله برك تكون مليحة. وخلاص، لانه في رمضان كيما تاع العام اللي فات، استهلكتها بزاف، كل مرة نشري ب20,000، كل مرة نشري ب20,000. ايا قلت هذا الخطرة نشري هكذا 2 كيلو ضربه واحدة، منها نديرها لرمضان ومنها كي يفوت رمضان تبقى لي ان شاء الله نزيد ندير منها، بصح ان شاء الله برك تكون حاجة مليحة، ماشي خسارة دراهم برك هكذاك. وشريت ثاني هذا الفرماج، شريت هذا النوعية تاع وليد، هذه شريتها بشحال 68,000، هذه ب68,000 شريتها، عجبتني، شريتها العام اللي فات وعجبتني، وهذا العام ثاني زدت شريتها. هذه التحضيره كما راكم تشوفوا فيها تحضيره جبنيه، نديرها للبوريك، نديرها للتحليات، للكريم ماشي crème chantilly، قعدت crème chantilly نخمم فيها، sauce béchamel، sauce béchamel، يعني نستعملها بزاف بزاف. هذه تشد لي رمضان سوا، كل رمضان نشري بيدونه، كل رمضان نشري بيدونه. كنت معوله نشري Mondor، قالوا لي Mondor بنينه، mais انا كي حتى مجربه هذه خفت نزيد نشري Mondor وما تعجبنيش، والله شريت هذه الوليد ما نشريها. وشريت ثاني هذه فلوريال، هذه ثاني بكل صراحة اول مرة نشريها، مازال ما جربتها الوالو. مالفا ديما نشري هذيك مارغارين صول، هذا مكان، بصح هذه اول مرة فلوريال، اول مرة نشريها. ثاني اللي مجربتها خليوا لي برك في التعليقات واش نقدر ندير بها، مثلا نقدر نديرها غير للحلويات، ولا نقدر المهم اي حاجة هكذا نقدر نخدم بها، كيما les tartelettes. نحاول ثاني نوجد les tartelettes في هذه الايامات ان شاء الله، كي تبقى سمانه لرمضان ان شاء الله، راني شاتيه نديرها. وثاني الزبدة المورقه، مازال ما زبدة التوريق، ماشي المورقه، زبدة التوريق ثاني مازال ما شريتهاش، راني قلت نشريها ثاني باش نخدم 2 كيلو، نخدم 2 كيلو هكذاك بزاف، يعني 2 كيلو بزاف، نخدم 2 كيلو ان شاء الله ونخبيهم في ال congélateur، ونخدم les tartelettes ثاني ونخبيهم لرمضان اذا كتب ربي ان شاء الله. وراني نشارك معاكم باش نحفزكم نتوما ثاني ديروا. وشريت ثاني هذا الكيلو تاع الطوماطيش، انا كيلو يكفي لي، يعني شهر رمضان يكفيني ويوفيني، شريت غير كيلو. والايامات هذو راني نخدم بالطوماطيش نتاع الحب، خدمتها كي كانت راح تخرج الطوماطيش الوقت اللي رخصت فيه، شريت وخدمتها وننصب بها. بصح الشوربة تاع رمضان لازم لي هذا الطوماطيش تاع الباط، من يعني كيلو قلت لكم يكفيني. وهذه ثاني شريت كيلو الحمص. ان شاء الله الايامات هذو راني ندير نصو، يعني ندير رطل برك، ما نديروش كامل، نديرو نص برك. خشيتو في رمضان. الجوازات ما يتاكلوش بزاف، ما على باليش انا برك ولا الناس كامل. الجواز كي نديرو كيما الجلبانه كيما الحمص زيتون ما يتكلوليش بزاف، ندير غير زغبه برك كيما الحميصه، ندير يا ربي 10 حبات قيس الزوج وخلاص. انا ما ناكلوش، وليداتي ثاني ما ياكلوش، ندير قيس 10 حبات. هيا قلت لكم نشمخ منه النص برك، وان شاء الله نطيب منه النص ونخبيه في ال congélateur هكذا نلقاه واجد. وين شريت هذا ال flan؟ نواره لازم تكون حاضره، نواره خاصة الشوكولا بكثرة لازم تكون في داري. هذيك تاع ذوق ال vanille والذوق تاع فراوله، كي نديرهم flan ما يتكلوش، ناكلهم وحدي. هيا قلت لهم المرة هذه نشري غير زغبه ونديرهم غير تحليات، كاش ما ندير تحليات هكذا نسخف، انا نسخف على التحليات، بصح هما ما ياكلوهمليش. واش ياكلوا؟ ياكلوا غير flan chocolat. ما على باليش est-ce que انا برك ولا العائلة تاكل هاك. انا نحب التحليات، نحب ما نكذبش عليكم. شريت 20 شوكولا وشريت 5 vanille و5 تاع فراوله، هكذا ندير بهم التحليات. هيا والاغلبيه راني ندير الشوكولا. وشريت ثاني هذا الكاوكاو ندير به هكذا كيما التحليات، كيما البقلاوه، les cigares، يعني نحتاجو في رمضان. واذا فضل ويقعد للعيد ان شاء الله، اذا كتب ربي ان شاء الله نصوموا رمضان بالصحة والعافية ان شاء الله يا ربي، ونوصلوا للعيد لا كتب ربي ان شاء الله يا ربي. ربي يتقبل منا الصيام والقيام وكل حاجة يا ربي يا ربي. راني متحمسة بزاف والله. السنة جاتني ريحه رمضان، جاتني ماشي كيما مالفين، ولكن السنة والله جاتني ريحه رمضان تهبل تهبل. كي رانا نوجدو ما على باليش، عجبتني التوجد تاع السنة، هايل هايل ان شاء الله يا ربي. ويجينا رمضان وشتو رمضان وما يطولش ان شاء الله برك رمضان هذا نحسولو. المهم la vidéo فاتت وانا مازلت نحضر. وشريت هذه الخميره، شريت ال paquet الكبير ضربه واحدة، على خاطر كنت نشري 3 من الصغار ونشري، قلت نشري هكذا ضربه واحدة الكبيرة وخلاص. والملح يا سيدتي، الملح ما تنسايش، الملح لازم تسجليه في الورقة تاعك هو الاول. شكون تصرى لها كيما انا الملح كي عاد يشد لي بزاف، يعني كي نشري paquet فوت لي يا حسرة شهرين 3، ننساه دائما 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 حتى يخلص باش نكون رايحة ندير باش نتفكروا باش يروح يجيب لي. ما فهمتش ثاني راني غير انا ولا ما على باليش كامل. المهم كي ما نستهلكوش بزاف، ما نشريوهش بزاف، على بها ننساه. المهم الملح سيدتي ما تنسايهش. هذه هي، شريت 2 باكيت ومبين باللي يشدوا لي رمضان ويفوتوا. انا كيما الدجاج نشري الملح الخشين، كيما الدجاج كيما الحوايج اللي ندير فيهم الملح. هيا وشريت هذه la vanille، la vanille ثانية مليحة في التحليات وكل. شريت قرعه واحدة، شريتها غبرة، هذه نديرها هكذا في التحليات ولا في الكاطو في العيد ان شاء الله لا كتب ربي. وسيدتي ثاني الخميره لازم تكون عندك بكثرة بكثرة. انا راني كلش بكثرة بكثرة. المهم الخميره ثاني نحتاجها في المعجنات، نحتاجها بزاف بزاف في المعجنات. المعجنات كامل كامل اللي نديرهم لازم تكون الخميره حاضره، يعني حتى بلا رمضان ونستعملها يوميا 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 ندير بها. امشي توما حتى يديروها في المطلوع في الكسرة، يعني كي شغل يديروها محسنة للمعجنات. وانا تعجبني كي نديرها، يعني تبدل بزاف العجينة بالخميره تاع الكاطو. وشريت هذه اوبتيلا، شريت ثاني paquet الكبيرة على جال التحليات ثاني. اختي التحليات في رمضان، انا نحب التحليات، نحبهم نموت عليهم التحليات. كي ناكل كي نفطر نتشهى غير الحلاوة، نتشهى غير الحلاوة برك. وشريت ثاني تاي للسهرات الرمضانية، التاي ثاني لازم يكون حاضر. ايا سجلوا هذو كامل كامل راكم تحتاجوهم في رمضان. انا مازالوا لي حاجات بزاف ومازال نزيد نشريهم ان شاء الله. كيما الزيتون، كيما العينه، المشيمشه هذيك اللي نديرو في طاجين الحلو. المهم حوايج تاع طاجين حلو كامل مازال، والزيتون ثاني الاخضر ثاني مازال. وشنو ثاني مازالوا لي حاجات بزاف راني مسجلتهم في الورقة، وان شاء الله نزيد نشريهم ثاني ونخبيهم. شتت تجار ماشي تجار، فجار يا اختي، يخليو يوصل رمضان ويزيدوا للحجة، يقول لك تتحتم عليهم يشريو يزيدونا في هذيك الحاجة. يا قلت في الايامات هذو بربي ان شاء الله نشريوه قبل ما يزيدوا في الاسعار ويولي اكتظاظ في ال supérettes. يا اختي تقولي ال supérettes كانوا غالقين ولا رايحين يغلقوا في رمضان، مش رايحين يفتحوا، تلقاي كارثة ما كانش وين تحطي رجلك. وشريت ثاني هذو اطارتين تاع زيت، انا كنت مخبيه من قبل 5 اطارات، كنت كل مرة نخبي اطره، كل مرة نخبي اطره، مخبيه فيها 3 ريتلات. هيا زدت شريت هذو تاع اطره، ما لقيتش هذيك تاع القرعة تاع اطارتين، هيا قلت نديهم قرعه تاع ريتله وخلاص. المهم هذو هما المشتريات اللي كنت شريتهم وخبيتهم، ومازال الخير نزيدو نشريو حاجات واحد اخرين. شوفوا كيما هذو باك 600 normalement 650 ولا 630. شوفوا هاي الزغبه قدامكم، هاي غبرة الشونتيي 190,000، كيما هذيك الزيت الريسله ب13,000 يعني 23,000. يعني كلش راه غالي. تلقاي تجيبك وفرغ تدي مليون معاك، تدي مليون، تلقاي المليون يا اختي راح تجيبي هذيك القضيان تلقايها غير زغبه. والله واحد المرة زوجتي تاعي راح شهره، قال لي كي جبتهم حطهم فوق هذيك الطابله اللي يحسبوا فيها، قال لي حسب، قال لي ها هي. قلت له ايه والزغبه هذه هكذا، قال له احسب عاود لحسابك غلط، ولا غير عاودوا الحساب ولقاوهم صحاح. يعني قال لي والله، قال لي ما كاينش حاجة قعدت رخيصة، كلش طلع يا سيدتي. والله كلش ربي يقدر الزوالي، والله ربي يقدر الزوالي، وربي يقدر هذاك اللي نهار خدام ونهار مش خدام. شوفوا اللي راجلها خدام ونهار مش خدام، او اغتنمي الفرصة، اغتنمي الفرصة على قد ما تقدري. كل مرة نحي عفسه، كل مرة نحي عفسه وخبيها هكذا. انتيا هكي تخبي والزوجة تاعك ان شاء الله في رمضان كي تقولي له القضية انا وكاين يفرح والله يموت بالسعادة. والله يعني رانا في واحد الوقت لا اله الا الله محمد رسول الله. ربي قدرنا وربي يعيننا، خاصة اللي راجلها مو شهر، هذا هما اللي تهلكوا بزاف. ولكن كما يقولوها كل نهار وبركته، ربي يرزقنا ان شاء الله كامل كامل يا ربي، وربي يفتح ابواب الخير ان شاء الله. المهم هذه هي la vidéo تاعنا تاع نهار اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم وان شاء الله تكونوا استفدتوا. والبنات ما تنسونيش، اللي شافت قناتي لاول مرة ما تنسينيش بالاشتراك وتفعيل زر الجرس ليصلك كل ما هو جديد على القناة، وديروا لي j'aime البنات، هيا ما تبخلونيش بهذاك ال j'aime، عبزوا برك ال j'aime هيا وخرجوا. رايحة نشارك معكم بزاف فيديوهات شابين ان شاء الله. هيا مع السلامة الى فيديو قادمة ان شاء الله.